غنستفكم كاملين من فوق شوية، من فوق شوية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لكل متابعين ومتابعات قناة فوق شوية. فمرحبا بكم من جديد في فيديو جديد على القناة. إخواني أخواتي، كنبغي نشكر أي واحد كيتابع قناتي أو قنواتي فوق شوية الأولى والثانية، وكنشكركم على تشجيعاتكم ورسائلكم وتعليقاتكم ايضا الجميله، واللي كتزيد تشجعني اكثر وكتمنحني قوه اكثر لكل كلمه قلتوها في حقي. فكلمه شكر قليله في حقكم، لانني كنحسبكم عائلتي الثانيه، والحمد لله اننا شعب واحد ويد واحده، والمهم في الامر اننا مغاربه احرار. وانا هدفي من هذه القناه هو نعطيو واحد الصوره جميله على المغاربه، ونغيروا الصوره اللي عطوها علينا اعداء الوطن. فإخواني أخواتي، غنبداو في موضوعنا اليوم وغندخلوا مباشرة في التفاصيل. اليوم أنا غنتكلم على هذا الموضوع وبدليل، وهذا الدليل يساعد الرأي العام والمتتبعين، ويقدر يساعد أيضا المسؤولين على هذا الملف. هذا غنزل لكم أخوتي سكرينات من الحساب المشؤوم بتاريخ 30 يوليوز، اللي هو متزامن مع حدث عظيم عند المغاربة، اللي هو يوم تجديد البيعة لسيد جلالة الملك محمد السادس نصره الله. ففي هذا اليوم هذا بالذات ومع الساعة 12 ديال النهار نزلت هذه البيعة هذه على الحساب المشؤوم لحساب حمزة مون بيبي، وقال باللي معروض للبيعة يمشي بايع سيدنا. ولكن الغريب في الأمر هو كيفاش يمكن لهاد العصابة أو لهاد حساب العصابة الغبية المنهارة أنه يدخل للقصر الملكي بدعوة خاصة من الديوان الملكي باش يحضر البيعة ديال جلالة الملك محمد السادس نصره الله. وبزاف ديال الناس الإخوان اللي هزوا هاد السكرينات هادو من حساب حمزة مون بيبي وتبارطاجا بشكل كبير في الفيسبوك والفي جروبات، لان كل شيء تصدم وما قدر حتى واحد يتكلم حتى شي حد. ولكن الخطير في الامر اخوتي هو انه من نحط بطاقة الدعوة للبيعة في الحساب بكل جرأة وثقة بالنفس، وعارف مزيان انه حسابه مليوني وكل شيء غيقدر يشوف بطاقة الدعوة للبيعة وغيتفضح امره، ويقدروا يشوفوها حتى الجهات الأمنية، لأن هذه البيعة هذه كتخرج من الديوان وللأسماء محدودة، لأسماء محددة بالاسم والنسب، وكتسلم في ظرف أو في برية مسدودة. وطبعا اللي كتسلم ليهم معروفين عند الوزارة المخصصة. وكيف ما كتشوفوا أنه واضح وضوح الشمس أنه حتى التليفون ممنوع ومكتوب في بطاقة الدعوة. فإذا أخوتي، قبل ما نحطوا فرضيات وندخلوا في المعقول، فشكون ممكن يكون هذا الشخص المفترض؟ فاحنا غنشرحوا أكثر للناس اللي كيتسائلوا والناس اللي باغيين يعرفوا، لانه علاش اغلب الضحايا والناس اللي تشوهوا في هذا الحساب ديال حمزة مون بيبي ما تحركوش وسكتوا بحال ما طاريه حتى شي حاجه، ولكن هما عارفين شنو طاري، ولكن الخوف اللي ردهم وعارفين شي حاجه ماشي هي هذيك، وخايفين يخسروا حتى الخدامي ديالهم، يمكن شي حاجه ماشي هي هذيك. ومع العلم انه اي واحد غيكون تشوه عبر مواقع التواصل الاجتماعي ومباشرة غيشوف هاد الدعوة هادي نازلة في الحساب فغينوض يتحرك، لأنه البيعة تحطات بالعلالي. هادشي علاش إخوان الصحافة ما كانوش كيتكلموا على الموضوع، والناس كانت كتبحث باش تعرف شكون هاد الخونة الكبار طبعا اللي شادين هاد الحساب هذا ديال مون بيبي. وكيبان الإخوان وكيتضح أنه صاحب الحساب معروض وكيتشرف بالحضور وكيطعن المغاربة والمغاربة، واللي أحرج المغرب أمام الدول العربية،
بهذا الملف، وأحرج أيضا السلطات قدام العرب أو لا أمام العرب، لأنه تمت شهور الإخوان وباقي ما تطرقوش لهاد القضية ديال السكرينات البيعة اللي منشورة في الحساب. كل شيء كيتساءل باللي شكون يكون هاد عدو الوطن، هاد عدو الله، هاد عدو البلاد اللي لازمنا نعرفوه وغنعرفوه، لأنها مسألة بسيطة جدا. لأن الجهاز الأمني الإخوان فيه تطورات اللي ممكن تحيد النجيمات اللي محطوطين على الاسم لصاحب الدعوة. فكل شيء كيتضح الآن، الاسم لصاحب الدعوة معروف تحت النجمات. فبالنسبة للنهار اللي تحطت فيه هاد الدعوة في الحساب، اللي تحدفات من بعد ساعة واحدة ومن بعد دقائق معدودة، طلع لنا المنتج اللي كيتضح في الصورة في صفحته مصور غادي معروض فين، لكن للبيعة. وها هما السكرينات قدامكم اللي خلات بزاف ديال الناس عاقوا وما قدروش يتكلموا، ومنهم صاحبة الصفحة اللي عاودت نشرات الصورة وكتبت عليها السي المنتج معروض للبيعة ياكما. ديك ياكما إذن من هذا الهضرة كل شي فاهم، وحتى شي حد ما قدر يتكلم، لأنه كل شي شكك بأنه ياكما البيعة اللي نزلات في حساب حمزة مون بيبي غتكون ديال المنتج المعروف. ديك ياكما كتعني الكثير الإخوان، لأنها لا تعتبر صدفة، ولا أنا أيضا اعتبرتها صدفة. وبزاف ديال القرائن اللي كتوضح الكثير، ومنهم تشويه شوقي في حساب العصابة. فأغلب المغاربة عارفين أنه هذا المنتج هذا عنده عداوة مع شوقي الفنان كيف ما كتعرفوا الإخوان. والكثير من المشاهير اللي تشوهوا في الحساب، ومنهم مريم سعيد اللي من بعد ما تشوهات في الحساب أول حاجة الإخوان دارتها هي أنها لغات الاشتراك بصفحة المنتج. فهنا كيتراكموا الشكوك وكيتخربقوا الخيوط، لأن هنا الرأي العام كيدخلوه شكوك اتجاه هذا المنتج، وكيدخلوه شكوك على أنه عنده علاقة سواء كانت من قريب أو من بعيد بهذا الحساب هذا. والشيء الإخوان الآخر أنه بين ليلة ونهار أو بين ليلة ونهار ولات واحد الصداقة بين المنتج وزوجته والمغنية مون بيبي اللي عاد بان ليهم يتصاحبوا. تا كلشي توضح، عاد بان لكم تصاحبوا تا من بعد ما تفتح حساب حمزة مون بيبي. والمعروف على المغنية أنها من 2010 خوتي وهي في الفن. فهنا كنشوفوا شيء آخر، أنه إلا كان جمعهم الفن والخدمة فعلاش جمعاتهم حتى تفتح الحساب لفضح وتشويه صورة المشاهير؟ إذن شي حاجة غامضة في القضية. فهذا ماشي كلامي، هذا كلام الرأي العام في التعاليق، وما كنوجهوش تهم لحتى شي شخص من غير المغنية واختها وسيمونة والقزومية اللي التهم تابت عليهم. فاللي بغيت نوضح الإخوان هو سبب الشك أو قناعة الناس أنه من الممكن أن هذا الشخص هذا تكون عنده علاقة، فهو اللي غادي يكون مسؤول عليها، لأنه هو على علاقة وطيدة وصداقة جنونية لا هو ولا الزوجة ديالو بأفراد عصابة حمزة مون بيبي. والمعروف على سيمونة أنه دائما كيطلع وكيسب المغاربة والمغربيات بكلام منحط وكلام ساقط وكلام فاحش ودون المستوى. والزوجة ديال المنتج عندها صداقة معاه، وعاد ما كيزيدوا يتعمقوا مع السيمونة ويتصوروا معاه ويخرجوا معاه. يعني هاد الشيء كله اخوتي
كيثير انتباه المغاربة من بعد ما عنده علاقة صداقة مع السملالي والمغنية اللي هما من أطراف العصابة. فلسوء الحظ إخواني أخواتي، فلسوء الحظ أنني ما بغيتش نتكلم على هذا المنتج هذا، ولكن الشكوك اللي كتثير الانتباه كتخلينا نعطيو رأينا في الموضوع ونحللوا آراء الرأي العام. فإخواني أخواتي، كان معكم فقط هاد المعلومات الحصرية من قناتكم فوق شوية. فنتمنى أن أي واحد عنده قناة أنه يتكلم على الموضوع، لأنه موضوع مهم جدا. فكانت تكلمت عليه الأخت رحاب كيوت، فكانت توجهوا لها بزاف ديال لي سينيال على لا فيديو. فإذا إخواني أخواتي، منين وصلتكم الدقة يا اللي نتوما كيتضح انكم مع هاد الرباعه هادو، فاذا خاصنا نزيدو نتكلموا عليكم عن جداره واستحقاق. فاخواني اخواتي، خليتكم على خير، نتلاقاو في فيديو اخر، والسلام عليكم.